السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام على كل متتبعي ومشتركي قناة فيزا انفو تيفي. الفيديو ديالنا اليوم غادي يكون وكما كلكم كتعرفوا ان فوز ملي تيكون شي جديد او غتدخل شي حاجه شي جديده. ما غادي قلت لكم دائما اول خبر غادي تلقاوه في هذه القناه هذه، خبر بتخصص خصوصا التأشيرة والفيزا والهجرة، ولكن تكون خبر مؤكد، واخا هو شبه خبر ولكن غالبا ما غيكون مؤكد ان شاء الله. لان هذا الخبر هذا اللي غادي نقول لكم اليوم هو فايت قلته في الصفحه تقريبا في صفحه الفيسبوك هذه في شهر 11 2019 تقريبا. كنت قلت للاخوه الاعضاء في الصفحه، ولكن كثير منهم تيقول لك ما يمكنش، غير هو ظنوا ان تيليس، ولكن انا ما كنتش كنعني بالتيليس، كنت كنعني بالقنصليات الفرنسيه. اخيرا القنصليات الفرنسيات لا في طنجة لا في فاس لا في وجدة لا في اكادير لا في مراكش، كلشي غادي يتجمع بين الرباط والدار البيضاء. بحال اللي واقع في ايطاليا اللي كاين غير في الرباط والدار البيضاء، كذلك القنصليات هادو. علاش هادشي كلشي من الاجراءات اللي كانوا كيدفعوا الناس في وجده، في فاس، في طنجه. كانوا كيلقاو عده مشاكل في المواعيد، في مراجعه الملفات. انا كنت كنطالع كثير في الصفحه ديال الفيس، وكذلك في القناه فيزا انفو تيفي كنطالع الاخوان والظروف اللي تيعانيوها من ناحيه التاشيره. كاين اللي تيقول انا تسنيت شهرين ورفضوا ليا، انا الدوسي ديالي ما عرفتش فيها 3 شهور دابا ما ردوش ليا، انا عندي ملف مزيان ورفضوا ليا، انا غادي الوالده جمعت لها جميع الاوراق ما عرفت علاش رفضوا ليها، واحد السيده دفعت غير شويه د الاوراق ما عندها لا بنتها لا والو بحال الوالده وعطاوها الفيزا. هادو في المدن الاخرى. انا ما كنهضرش على مدينه الرباط لان عندها داكشي صارم. علاش عندها داكشي صارم؟ لان القنصليه توجد داخل السفاره، وملي كتوجد القنصليه داخل السفاره تتكون امور مضبوطه وصارمه من جميع الموظفين، ما كيكونش الشبهات. تقد تكون شي حاجه خفيفه، ولكن الشبهات 90 حتى 80 حتى 60% ما كتكونش نهائيا، لان السفاره تطلع على كل شيء. هذا الشيء اللي بغاو يديروه دابا لقدام ان شاء الله، وحنا كنتفايلوا في الخير الا داروا هذه القضيه هذه، لان غادي تعود بالنفع على مدينه طنجه، فاس، وجده، في مراجعه الملفات، في المواعيد اللي غيبداو يتطلقوا. الملفات غتكون بحال اللي كتضبط كذلك في مدينه الرباط، لان الملفات غادي تبقى تطريطا في السفاره في القنصليه. غادي يزيدوا المساحه ديال الموظفين داخل السفاره، غادي تقسم على جوج ديال الاجزاء. واحد الجهه ديال المراه الدار البيضاء غتقبض. شوف انا مازال ما مأكدش من المدن اللي غتختارهم الدار البيضاء والمدن اللي غتختارهم، ولكن كنعتقد يمكن الرباط تختار الشمال والدار البيضاء تختار الجنوب، بحال اللي واقع في ايطاليا، ولكن ماشي بحال الشكل الجيد ديال ايطاليا. لان القنصليات ديال فرنسا كثر من ايطاليا وكثر من اي قنصليه اللي كاينه في المغرب، لان الطلبات ديال فرنسا كثيره هذا العام هذا. 2019 كانت تقريبا 400 الف طلب اللي تقدم، وكانت كثرت ديال الطلبات فوق ما كيطلقوا المواعيد في التيليس كيطيروا كاملين، لان العدد غادي وكيتزايد والموظفين قلال. وكتعرفوا ان القنصليات ديال فاس، ديال وجده، ديال طنجه، راه العدد اللي تيدفع راه ما يقول لياش قل من ديال الرباط وكازا، راه كثر وخاصه طنجه والدار البيضاء. علاش هاد المدن هادو كثر فيهم الطلبات؟ لان فيهم الشركات كثر، فيهم المقاولات، فيهم المؤسسات كثر بشكل جيد، ماشي بحال الوظيفه العموميه، لان الرباط عامره بالوزارات ما فيهاش شركات بزاف، واللي كيتقدم فقط بعض العائلات اللي تيكون عندهم الناس ديال سيركيلاسيون، الناس ديال الوظيفه العموميه، لي كادر، التخصصات الاخرى. ولكن الشركات ما كاينينش كثار بحال اللي كاينين في طنجه. الناس ديال فاس كذلك تيتقدموا بزاف، الناس ديال وجده. هادشي علاش ملي كيلوحوا المواعيد ما تيبقاوش نهائيا في التيليس كيطيروا، واللي كيتقدموا بهم الناس يمكن الملفات ديالهم ما كانش الضروره انهم يدفعوا، هما اللي كيتقدموا. الناس اللي باغيين يستافدوا من الفيزا ما تلقاوهاش،
ناضوا شكايات في هذا الشيء، داروا شكايات للقنصليات، عده شكايات خارجيه داخليه، باش ما تقولوش راه الشكايات ما كاينينش، راه داروا الشكايات من عند الاخوان كيوصلوا للقنصليات للسفارات على ان هذا النظام خصو يتبدل، خصو يتغير. القنصليه كتكون بعيده، ما تنعرفوش شنو تدير، خصها تكون داخل السفاره باش تكون داكشي ضابط وصارم بحال الناس ديال الرباط. الكثير ديال الاخوان في فاس، في وجده، في فاس، بغاو يغيروا شهاده السكنه ويديروها في الرباط، لان سمعوا الرباط كيطلقوا المواعيد وكيعطيو الفيزا. راه ماشي ما كيعطيو الفيزا، راه الامور مضبوطه في مدينه الرباط. راه كون كانت القنصليه ديال الرباط جات في شي قنت بعيده، حتى هي غادي تعاني بحالها بحال فاس، بحال طنجه، بحال وجده. غير هي جات في السفاره، داكشي علاش كدير داكشي مضبوط وما كتقدش تخرج شويه على الطريق. هادشي اللي بغاو يديروه بجميع القنصليات، قنصليه فاس، وجده، طنجه، مراكش، اكادير، ويقسموهم على جوج المدن. هذا انا كنظن هذه الطريقه جيده وغتنفع جميع المتقدمين ديال التاشيره ديال فرنسا ان شاء الله، لان المواعيد غادي تكون مضبوطه، وغادي يكون مراجعه الملفات. اللي عنده شي ملف مزيان ما غاديش يبقى يتخدع فيه ولا يقول راه ظلموني ولا هادي، غادي يكون داكشي صارم صارم جدا. تقنيات حديثه، مرقمنه. كان واحد المبعوث خاص البعثه الفرنسيه البرلمانيه كان زار اخيرا للمغرب، نشوفوا شنو قال في هذا الموضوع ونكملوا الحديث ديالنا. Ça fait partie de ce qui nuit à l'image de la France en Afrique. Quand vous allez voir des responsables politiques étrangers, une des premières questions, un des premiers points qui soulève, c'est la question des visas. Alors on me dit qu'il n'y a pas d'instruction, d'après ce que les uns et les autres disent. Il n'y a pas d'instruction. يعني هذا المبعوث او النائب البرلماني اللي متخصص في التاشيرات في افريقيا، علاش زار المغرب؟ لان شكايات وصلوا للخارج المغرب وكذلك داخل المغرب على هادشي ديال المواعيد والتاشيره، علاش كتعطى علاش ما كتعطاش. الناس كتشكى، كاين اللي بغاو يمشيو عند ولادهم، كاين اللي بغاو يمشيو عند علاج، كاين اللي واقفين على الفيزا ما لقاوش الموعد وخصو يمشي. وكتعرفوا ان بحكم العلاقه الثنائيه اللي كاينه بين فرنسا والمصالح اللي كاينه، ما يمكنش هذا الشيء يوقع ويبقى غادي للقدام. ضروري يشوفوا ليه شي حل في المواعيد، حل في مراجعه الملفات. الناس تبغي تلقى الموعد خصها تلقاه. هذا الشيء علاش جا هذا المبعوث ويشوف ويطمئن على الحاله كي دايره، ويستشر مع السفاره في هذا الخصوص ديال المواعيد والتاشيرات. وكذلك راك كلكم كتشوفوا الناس ديال طنجه عاناو كثير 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 بزاف. نشوفوا كذلك هذا الفيديو ديال الناس ديال تيليس كونتاكت، شنو تتقول فيه هذه القناه الفرنسيه اللي تكلمت عليه كذلك في فرنسا، تي في 5 شنو قالت على تيليس كونتاكت. Société privée qui gère tous les dépôts de dossiers. À Tanger, cette privatisation a permis de traiter 2 fois plus de demandes en 5 ans. Mais un homme jeune, célibataire, à faible revenu, a-t-il des chances d'obtenir un visa? La France donne-t-elle des instructions pour refuser certains profils? يعني كما لاحظتوا بخصوص الفيديو المشار اليه، هذا كيبين على ان العدد ديال الطلبات اللي تقدمات في طنجه، في فاس، وجده كانت كثيره. 400 الف طلب اللي تقدم في 2019. شنو غادي نقولوا كون كانوا طلقوا المواعيد هذه السنه هذه، كان غادي يكون واحد الرقم خيالي في التقدم ديال التاشيرات. داكشي علاش هما حبسوا المواعيد شويه، كيطلقوا واحد شويه ولكن ماشي شي مواعيد مناسبه، تقريبا شبه منعدمه ما كايناش، حتى يراجعوا الملفات مزيان. هاد المسائل اللي قلت لكم ديال القنصليات اللي غادي تدار بين الرباط والدار البيضاء ان شاء الله، باقا ما تاكدتش ولكن غادي يكون 100% ان شاء الله اخر السنه، ابتداء من شهر 9 غادي تعلنها نهائيا في القنصليات. مي غادي يبغوا يغيروا المقر ديالهم، غادي يعلنوا عليها جميع القنصليات اللي كاينين في المملكه، ما عدا الرباط والدار البيضاء اللي غيبقاو في المقر ديالهم داخل القنصليات، لان الرباط توجد داخل السفاره القنصليه، وكذلك القنصليه ديال الدار البيضاء هما اللي غيبقاو يراجعوا الملفات ديال القنصليات ديال المغرب كامل. ولكن الشركات ديال تيليس كونتاكت غادي يبقاو في المقر ديالهم، في المحل ديالهم فقط كوسطاء، ولكن مراجعه الملفات غادي تبقى تستريطا هنا في الرباط او كذا. وهذا غادي يكون غادي يعود بالنفع الناس، وما غتبقاش تظلم في الملفات ديالها. وان شاء الله غادي نبقاو نشوفوا داكشي اللي كنقول في القناه، لان داكشي اللي كنحط انا في القناه راه علاش كيتجاوبوا معاه الناس ديال الرباط، لان الامور صارمه هنا في الرباط، وداكشي اللي تنقول هو اللي تيلقاوه في القناه. داكشي علاش ما كيتجاوبوش عليه، كيتجاوبوا معاه الاغلبيه
ديال المدن، لان كاين شبهات في القنصليات ديالهم. كاين واحد كيقول لك تيدفع ملف ضعيف تياخذو، انا عندي ملف مزيان ما عطاونيش، كاينه شي حاجه في القنصليه ماشي هي هذيك. حنا غادي نشوفوا هاد القنصليات اللي نايض فيهم الصداع غادي يهزوهم كاملين ويحطوهم في الرباط والدار البيضاء حدا السفاره اللي غتراقبهم مزيان وتشوف الخدمه ديالهم، ويسعوا المقر ديالهم، وغيزيدوا الموظفين ويزيدوا الاليات التكنولوجيا مراقمه جيده، وغادي يكون في واحد الاسراع في التجاوب في الجواب في المراجعه. هادشي اللي كيتنبؤوا به في خلال نهايه السنه وحلول سنه 2021. ولكن حاليا المواعيد راه غتبقى غدا بطيئه حتى يشوفوا لهذا الامر هذا كيفاش يحلوه، لان الطلبات بدات كتزايد في المغرب بواحد الشكل كتير كتير كتير، ماشي غير في المغرب، في الجزائر، في تونس، في مصر. كنت تصوروا شحال من واحد باغي يدفع لاوروبا وخاصه لفرنسا اللي ولا عليها واحد الاقبال كتير نظرا للتاشيرات اللي كنشوفوها. ولا درتو واحد استطلاع عام في المغرب غتلقاو اغلبيه ديال الاخوان عندهم تاشيرات ديال فرنسا في الباسبورات ديالهم، ما عندهمش شي تاشيرات ديال شي دول اخرى. لان احنا ديما في القناه ديالنا ديما لاحظتوا كنا كنتكلموا على فرنسا بزاف، وكانوا بعض الاخوان كيجاوبوني في التعاليق تيقول لي فوز كتكلم على فرنسا بزاف، علاش تكلمنا على دول اخرى؟ ما كنبغيش نتكلم على الدول الاخرى لان ما كتعطيش بزاف، كنتكلم على فرنسا لان الاغلبيه الاخوان في المغرب عندهم تاشيرات فرنسا في الباسبورات ديالهم. وداك الشيء علاش هاد الدوله هي الاولى اللي كتعطي التاشيرات في المغرب، هي اللي كيستافدوا منها المغاربه بزاف، لان كون حبسات فرنسا ما غنبقاو نشوفوا لا فيزا لا والو، راه هي اللي كتعطي شويه الفيزا. داك الشيء كنتكلموا عليها، بغيناها تحسن الوضعيه ديال الاخوان اللي كيتقدموا في القنصليه، تراجع لهم المواعيد بسرعه، تجاوبهم بسرعه، تشوف المشاكل ديالهم، يكون واحد التواصل بينها وبين اللي كيتقدم. هادشي اللي كنطلبوا من فرنسا، وحنا كنلاحظوا انها كتحسن مره وكتبغي تجاوب مع المتقدمين على شركات اخرين اللي منقاطعين نهائيا مع الاخوان، ما كيديوهاش فيهم، ما كيتواصلوش معاهم، ما كيعطيوهمش وقت. على فرنسا اللي كنشوفوها شويه كتحرك معنا وكتغير من الجلد ديالها. هادشي اللي كنتسناو، نتمناو خير ان شاء الله. هاد البلاغ اللي درت لكم راه ماشي دابا، ولكن في حلول نهايه هاد السنه هادي غيطبق هادشي، وقنصليات كاملين غادي يتجمعوا في الرباط والدار البيضاء، وغيوليو فقط الشركات دايره ليس كونتاكت، ولكن امور غتغير وان شاء الله غادي يكون خير. كنتم مع فوز على قناه فيزا انفو تي في، نضرب لكم موعد في فيديو الجاي ان شاء الله.